بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. مساء الخير البنات، وأهلا بكم على قناة لك سيدتي لأم إسلام. كما راكم تشوفوا حبيباتي، جيتكم فيديو حابة فقط نعطيكم الأواني تاعي اللي حضرتها لشهر رمضان إن شاء الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، آمين يا رب العالمين. كما قلت لكم بنات، هاد الحوايج ما شريتهمش مرة واحدة، كنت كل مرة نشري زوز حوايج، يعني حاجتين مع بعضهم، يعني مستحيل راح نشري كل شيء مرة واحدة. هذو عندهم قولوا البنات عندهم 3 أشهر، 3 شهور، 3 شهور ونص، 4 شهور، يعني منين بديت نلقاهم ونشري. أول حاجة البنات، هذا ال moule هذا تاع السيراميك، moule هذا كبير، وفي نفس الوقت البنات عجبني كي عاد خفيف، والسعر تاعو البنات جد معقول، ب120 ألف فقط. la finition تاعو البنات تهبل وخفيف. انا عندي واحد احمر هكا من برا ومن داخل ابيض، بصح البنات واش نقول لكم، ثقيل يقتل. هذا البنات كيما راكم تشوفوا راهو خفيف ريشه ومليح وعجبني البنات، والشكل تاعو يعني رائع. هذا ثاني البنات سيراميك، كما تشوفوا، شوفوا يبان تقول شي حديد، هو سيراميك و ovale، وفي نفس الوقت شوفوا البنات كيفاش راهو عالي. هذا شريته بنات 120 ألف. هذو البنات يعني الحوايج هذو لقيتهم بصفة يعني، ويحطوا كميات محدودة فقط، وخفيف البنات. وهذه البنات كاسرونة تاع السيراميك ثاني، كما راكم تشوفوا، من تحت هاي كحلة ومن الفوق فيها orangé. بغيت vert pistache بصح ما كانش، كاين غير ال orangé، ب150 ألف، يعني سومتها شوية حارة. كي عاد تشوفوا كاسرونه moule تاع الكغاتان يعني ارخص منها، بصح البنات خفيفة ماهيش ثقيلة. وهذه البنات هذو رخاص ما همشي غاليين، soupière، تقدروا تعملوها soupière البنات ولا طيبوا فيها. المهم البنات هذا النوع هذا ما تخليوش فقط النار تقيسهم مباشرة، وما داروا لها بلاصة المغرف، يعني من الافضل انك تستعمليها soupière وصغيره ماهيش كبيرة. بالنسبة لهذا ثاني السيراميك، هذه مرميطه، هذه البنات كانت عندي وحده من قبل، نفس الشكل نفس اللون نفس كل شيء، شريتها ب140 ألف، والبنات تكسرت لي. كي تكسرت البنات غاضتني بزاف، زدت عاودت رحت شريت وحده نفس الحانوت فقط، نفس الحانوت اللي شريت عليه المرة الاولى هو اللي شريت عليه المرة الثانية. شوية ثقيلة هذه، بصح البنات اللي كانت عندي من قبل كنت نطيب فيها، كما قلت لكم ما نخليش النار تقيسهم مباشرة فقط. وهذو المغارف البنات عجبوني كي عاد طوال، وانا عندي les coupes عاليين، قلت خلي نشري هذوا، لقيتهم ب25 ألف. يعني انا في البداية خفت من السعر تاعهم، قلت بالك شي يفسدوا، وهو مول الحانوت قال لي مضمون، وكي تعرفيني كون يفسدوا عاودي رجعي لي معاهم. هذا الشيء تاع البنات يقول لك تنظفي بها من الداخل. كما راكم تشوفوا مبرومين. نتمنى فقط حبيباتي يكونوا عجبوكم هاد الحوايج، اسعارهم جد معقولة، يعني كاين اللي اسعارهم معقولة. وكما قلت لكم للامانة فقط البنات ما شريتهمش مرة واحدة. نتمنى فقط يكونوا عجبوكم الحوايج. ما تنسونيش حبيباتي دائما بال like والاشتراك في القناة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.